كتعاني من سعال الحاد او ضيق في التنفس، ايضا عندك نزلات برد. اليوم غادي نشارك معكم وصفة للكبار وايضا للصغار لعلاج نزلات البرد الحادة، الكحة المزمنة، السعال الحاد. وصفة أكثر من رائعة وطبيعية 100%، غادي تغنيكم على الأدوية وعن الطبيب. وصفة فعالة ومجربة ومضمونة. بغيتكم كاملين اللي أول مرة كيشوف هذا الفيديو كنتمنى ديروا لايك الفيديو فضلا وليس أمرا، فقط كتشجعوا هذا الفيديو باش كيوصل أكبر عدد من الناس والكل كيستافد من الوصفة. وأيضا إلا كنتي أول مرة كتزوري هذه القناة كنبغي نقول لك مرحبا بك، كنتمنى تشتركي وتفعلي زر الجرس باش توصلي دائما بجديد الفيديوهات. بالنسبة للعناصر اللي عندي أو المكونات اللي عندي في هذه الوصفة، عندي الثوم وأيضا عندي إكليل الجبل. بالنسبة لإكليل الجبل غني عن التعريف والفوائد ديالو للجسم ديالنا والصحة ديالنا، كيحميك من العديد من الامراض وايضا كيقيك من نزلات البرد الحادة. وايضا بالنسبة للثوم فهو مضاد حيوي طبيعي، مضاد للالتهاب، كيساعدك بشكل كبير في علاج نزلات البرد الحادة والسعال الحاد. ايضا اذا كان عندك ضيق في التنفس. اول حاجة نبداو على بركة الله الوصفة ديالنا. كناخذوا هاد اكليل الجبل او الازير، كيف ما كتلاحظوا معايا يكون طبيعي كيف ما كتشاهدوا معايا. حاولوا تستعملوا اكليل الجبل او الازير اللي يكون مازال طري، ما يكونش مجفف. الا كان طري كيكون من الاحسن، ولا ما كانش عندكم يعني مازال يعني طري حاولوا انكم تاخذوه مجفف. كتاخدي واحد العريش صغير وكنضيفوه في هاد الكاسرونه هذه كيف ما كتلاحظوا معايا. اول حاجة غادي نغسل هاد اكليل الجبل باش نتفادى بانه يكون فيه غبار. كنغسلو جيدا كيف ما كتلاحظوا معايا. مباشرة اخواتي غادي نزول هذاك الماء اللي غسلت فيه هذاك الاكليل الجبل اللي عندي كيف ما كتلاحظوا معايا، وكنضيفو في ديك الكاسرونه نفسها. من بعد حتى هي ما كنغسلها. بغيتو تزولوا دوك العريشات ديال اكليل الجبل وتحيدوا داك العود اللي كيكون فيهم ماشي مشكل. بغيتو انا استعملته بهذه الطريقة، يعني ضفتو كامل، قطعت داك العريش لثلاثة ديال القطع كيف ما كتلاحظوا معايا. وهنا غادي ناخذ فصين من الثوم. بالنسبة للثوم اخواتي رائع جدا لنزلات البرد الحادة. وبالنسبة لهذه الوصفة هذه تقدروا تعطيوها لوليداتكم الصغار ويقدروا انهم يتناولوها لكم، لان غادي نعطيكم واحد التقنية اولا واحد الطريقة حتى للوليدات الصغار باش يعني لان كنعرفوا بزاف الوليدات الصغار ما كيبغيوش يتناولوا لينا الادوية او لا اي وصفه طبيعية اللي كتكون يعني المذاق ديالها مر او لا حار، ما كيبغيوش انهم يتناولوها. فالوصفه ديالنا طبيعية والمذاق ديالها يقدروا عليه حتى الوليدات الصغار، وتقدروا تعطيوها لهم وحتى هما غادي تعجبهم وغادي يتناولوها، واخا يعني مع ذلك ان فيها الثوم. فهنا كناخذ هاد الثوم اللي عندي كيف ما كتلاحظوا معايا فصين من الثوم. من بعد ما غادي نقيهم غادي نقوم بالبشر ديالهم في مبشرة اللي تكون رقيقه كيف ما كتلاحظوا معايا. غادي ناخذ مبشرة اللي تكون رقيقه وغادي تحاولوا انكم تبشروها باش تستافدوا من الفوائد ديال داك الثوم، لان نستخلصوا باش نستخلصوا الفوائد ديالو كاملة. غادي نحاول باش انني نبشرها كيف ما كتلاحظوا معايا. وكنتمنى اخواتي الا بغيتوا كتعرفوا شي حد من العائلة ديالكم اولا اخواتكم اولا اصدقائكم كيعانيوا من نزلات البرد الحادة واخا كياخذوا الادوية ما كيتعالجوش، فما عليكم غير تصيفطوا لهم اولا تبارطاجيو معاهم هذا الفيديو هذا، لان غادي ينفعهم بزاف. وايضا حتى بالنسبة للوليدات الصغار طبيعية 100%. وكيف قلت لكم السر ديال هذه الوصفة ان الوليدات الصغار كيقدروا يتناولوا لكم هذه الوصفة هذه، واخا يعني فيها الثوم اللي كيف ما كتعرفوا الوليدات الصغار ما كيقدروش على الثوم، وايضا حتى بالنسبة للناس الكبار ما كيقدروش عليه. فهنا كنبشر هاد الفصين ديال الثوم اللي عندي كيف ما كتلاحظوا معايا. وبالنسبة للثوم اخواتي عنده فوائد لا تعد ولا تحصى للجسم ديالنا، كيحميك من العديد من الامراض. صافي هنا من بعد ما بشرتها كيف ما كتشاهدوا معايا غادي نشارك معكم ايضا الان مكون اخر رائع جدا لضيق التنفس، نزلات البرد الحادة، الزكام الحاد، ايضا بالنسبة للناس اللي عندهم سعال حاد ايضا اللي هو فليو. بالنسبة للفليو عفوا غني عن التعريف، فهي واحد النبتة اللي كتكون حتى هي طبيعية اولا مازال طرية في الارض، الا كانت مزروعة عندكم في البيت ديالكم. واللي ما عندوش راه كتباع عند اي عشاب، كتلقاوها كتباع عندهم. اي عشاب كتقولي له فليو كيعطيه لك، راه كاين اللي كيتباع عندهم مطحون وكاين اللي كيتباع عندهم ما مطحونش بهذا الشكل هذا. كتاخدي هاد فليو هذا كتستعملي منه معلقه صغيرة، الا كان مطحون كتضيفيه معلقه صغيرة مطحونه، الا ما كانش مطحون كتضيفيه يعني بهذا الشكل هذا. صافي هنا من بعد ما ضفت معلقه صغيرة من فليو غادي نضيف ايضا ملعقة اخرى صغيرة من الزعتر. بالنسبة للزعتر اكثر من رائع حتى هو لنزلات البرد الحادة، وكيحميكم من العديد من الامراض وكيزول لكم البرد من الجسم ديالكم. كتاخدي معلقه صغيرة ايضا من الزعتر. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش الزعتر وعندهم الزعتره ممكن ايضا انهم يستعملوها، اللي متوفر عندكم ممكن انكم تستعملوه. صافي هنا اخواتي كيف ما كتلاحظوا معايا من بعد ما ضفت ملعقة ايضا من الزعتر، الان غادي نضيف الحليب. بالنسبة للحليب هاد الوصفة هذه غادي نستعملوها يعني بالحليب. كتاخدي تقريبا واحد الكوب كبير من الحليب وكتضيفيه لهاد العناصر هذه. بالنسبة للفليو والزعتر حاولوا انهم يكونوا منقيين من قبل باش تفاداو باش انه يكون فيهم غبار او لا حجار او لا اوساخ فيهم. حاولوا انكم تغربلوهم مزيان مزيان عاد تستعملوهم. صافي هنا اخواتي من بعد ما ضفت هاد العناصر كاملة غادي ندير هاد الكاسرونه فوق النار ونخليها تغلى تقريبا واحد المدة حتى كيبدا يغلى معاك داك الحليب، واحد المدة ديال 4 ديال الدقائق تيبدا يغلى معاك. كطفي عليها النار. من بعد ما غادي ندوز دابا النار باش نغليها ونقص عليها النار ونرجع معكم ان شاء الله. صافي الان اخواتي من بعد ما غلات ليا تقريبا واحد المدة ديال 4 ديال الدقائق كيفيض معكم داك الحليب، مباشرة كتاخدي واحد المصفات وكتصفي هاد الكوب هذا اللي عندك كيف ما كتلاحظوا معايا. بالنسبة لهاد الحليب هذا كيكون فيه الفوائد ديال هاد العناصر كاملة اللي ضفنا. فبالنسبه لوليداتكم الصغار الا بغيتوا انهم يتناولوا لكم هاد الكاس ديال الحليب ما عليكم غير تضيفوا اما السكر او العسل الحر، لكن من العسل الحر كيكون من الافضل حتى هو دواء. فكتضيفي ملعقة من العسل طبيعي او ملعقة من السكر، الناس اللي ما عندهمش السكر او الناس اللي ما عندهمش عفوا العسل، كتخلطي جيدا. بالنسبة لهذا المشروب هذا كيتشرب 3 مرات في اليوم، كيتشرب في الصباح على الريق، وايضا كتاخديه وسط النهار، وكتاخدي كاس اخر قبل النوم. فعندكم 3 مرات في اليوم. تداومي على هذه الوصفة لمدة ديال 3 ايام، كوني على يقين كتشفيك من عده امراض، منها السعال الحاد، الزكام الحاد، نزله البرد الحادة، وكتقوي لك المناعة ديالك لانها مضاد حيوي طبيعي. كنتمنى اخواتي الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وتشاركوه مع الاهل والاحباب باش تعمل فائدة للكل. والا كنتوا اول مرة كتزوروا هذه القناة كنبغي نقول لكم مرحبا بكم، فعلوا الجرس باش توصلوا دائما بجديد الفيديوهات، وبسلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله مع وصفه جديدة.